الشباب هذول الحين يركبون الاغراض. الجو نظام ما تشوف شيء، ما ادري شلون. شباب، شفتوا اللي توي نقول وش ذي المطبه؟ قاعد كفر خوينا. هذا اللي ما احبه انا. حيو، ها مبسوط؟ اوف. كم تعطيه من 6.5؟ والله 10. 10 من 6.5؟ 10 من اوه. 6.5. جامد ها؟ مرة خرافه، هذيك الزحليقه قدامك. زحليقه ولا مرجح؟ عرفت الملونة؟ انا حاسب في فندق، لذلك جايب شنطه. اي. ليه وراه وش حاطه؟ ليكون حق ال hiking وذي الاشياء. معي حامل جوال. ايوه، وحبل سناره اللي تصبيره double cheeseburger. وراه صغير. لا ها كواب حارة. شوف الوطن. لا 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 لا، ايش المفاجأة هذه؟ ايش ال surprise هذا ابو حسن؟ اسعد الله صباحكم بكل خير. الساعة الحين 8 الصبح، ما شاء الله. شباب هنا حبيكة يلعبون عند خيمتي، الله يصلحهم. طبعا طول اليوم امطار ورعود وبروق ما شاء الله. طبعا هذا مكاننا. شيء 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 شيء. السلام عليكم، صباح الخير. طبعا ما شاء الله، هذا كنت حاطه عند الباب، باب الخيمة، ولعلي كنت منسم الباب يعني شوي عشان الهواء وهذا، الا غرق خوينا. هذا سعد وضبطنا مع الحلا ما شاء الله. وين الحلا؟ قضاء. اوه، دار ثاني ما شاء الله. وينه؟ هيا. ولا بس صفة واحدة؟ لا، صفتين. اوه، ايش ذا الشيء؟ الله، هذا شغل بيت. أوه، لا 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 لا، خلاص خلها حق بكره. لا لا، لا تقول لحد، حطه بالسيارة. ممتازة. يجي جنبي يقول ها، قاعد تصور وجهي انا. ما شاء الله عندنا فعاليات هنا. يلا. لا، ما عاد فيها لا. نزلها شوف. ينزل شهر. هذا هو الشيخ طلع فوق. 3 2 1. يا سلام، إيه هذه ضبطت، هذه ضبطت. ناولي ناولي ناولي. يا سلام. العب لي فوق، العب لي فوق. حلوة، واحدة ثنتين، واحدة ورا بجيك. تحوش لك بس. ايه شوف، دقيقة، يلا يا. شك ضغط. ما حفر. الحركة اللي سويتها زي ما تشوف دخلت فيكم. العب العب. لا. ايه دخلت كوبري. هذا تمويه، ذا تمويه اللي تو يقول دخلت كوبري. هذا اللي تو انا موهت سويت كذا. ايوه، انت سويت كذا خل. ما يعرفون هذول، ما هم محترفين. الله، لا لا، وش ذا ال control؟ control للركبه. هوش لك بس. الله، بس بس كب. افضل واحد مهارات في العالم. الله عليك، شوف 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 هذه المهارة. الله. العب والله وحش، والله وحش، ما شاء الله عليك. ايه صحيح. والسنيك ولفها عليها هي والزل حقك حق الباب عشان الحشرات، لان السنة الجاية طلعها وهي جديدة. سعد خلاص دلني الدر بعد واحدة تسخينية ما قبل الفطور. الله يهديك يا سعد، الله يهديك. تحت سلفك ها؟ ايه دلتني الدرب. في واحدة؟ اصبر خليني افتح لك الغطاء. غطى لمن؟ من الغطاء. سم واحدة، تعال. حلو. بس والله شغل جامد ما شاء الله. سم ابو سليمان. بس التانك نضبط شوي والقهوة. اي والله على اخر ذا خلاص. ما عاد باخذ، بس هو عموما من داخل نظيف، بس من برا رمل على قولتهم بزيادة حرص. حي هلا والله. زين. ها شو هذا؟ في اسطوانة تبي؟ هلا والله يا مرحبا. والله كانت مباراة شيقة جدا. كيف مين فاز؟ والله اللي فاز الشيخ الله. عبد المحسن. ابو فنان. عبد المحسن ما شاء الله موهبة الكورة. فنان. دبلات مقصات. يسمونه ايش؟ كسار بالمدرسة، انتبه. لا بالاكاديميه كمان. الاكاديمية اسبيار مسجل. كورة له. مدري أسبيار. كورة قالت كذا كورة. لفه. اخر واحدة. لا ما شاء الله مستقبل. كسرهم خلي يعرفون الكسار والله. كريستيانو والله نفس كريستيانو لعبك ما شاء الله. فيه بعض العيون ما تشتغل عليها ماء. تو شو اشتغلت ترى كلها. خلاص زين. هذا. إذا اشتغلت خلاص. لا لا بشاب الحطب. وين شكلك الصحن؟ اي صحن. ايه دقيقة. تشوف كيف تصميمه. فقرات كذا. اتوقع خلص. ما شاء الله تطحن بسرعة. حلو. كرسي لك هذا؟ الواحد يكشف كرسيه يعني ولا تبي اوريك صباتي وتركي ترى شيء اسويها بالبيت تدمن. سوي الكوب اللي بعد. يا النار. اي انا اقول تصير هي نجيد. سم. والله انه والع. وندف الفطور. بس ما يبين. ها. لان الحديدة اللي جوا حمراء. اي هذه حمراء، اي اللي على اليمين، اي شفتها. طبعا هنا خيمتي الوسطية، المطر ما قصر، وهذا مكان. مع انها 3.6 الظاهر. المهم وقفهم تحت الكبوت ما في احد لحاله. والله شوف كنك حلو. لا ولا الكينج انا تجربتي معهم بالرانجلر ماشي، كانت كول اوفر بعد بعتها بالاخير ركبت غيرهم. والله ماشي، مو مريحه ولا حسيت بالفرق، ولا هو مثل ما معروف عن الكينج. ما طول معي والله، بس اني بعته بالاخير نزلت السيارة وركبت. بس مساعدات ولا suspension كامل؟ coil over suspension مع الياي كامل. suspension hard. انا جاي 120. السلام عليكم. ادري انه 140 بس ال suspension نفسه يجي قاسي hard ويجي soft. لا هو بالنيتروجين. لا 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 الياي نفسه يجي hard و soft، يجي لفات اكثر. ما اذكر. لان شو اسمه بالستين عندي يابس صار فاضي. لا حملت؟ حملت. صار مني. خدات رنج. يجيك خزانات. لا جاء عبد الله اليوسف قال لي بدل مساعدات كينج soft، بس قال لي اذا حملت ترى بيقعد يلعب. لا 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 خفيفة. يقول ال hard هو افضل شيء، بس اذا قاعد فاضي لا يقعد يابس. فهم يخلطون الخلطة ذي. الظاهر ذا مركب ال soft ولا hard. وريح اقول لك تغير موتره كثير. اللي ما نجح النيسان وليت هذاك اللي زي حجم التندر اللي ينزل. انا يا اخي شفت زي الأرماد. السيارات اللي تتصنع من تويوتا لصالح مثلا امريكا استراليا، هاي سيارات كثير زي عندك زي التندرا اسمه سكويا ما ركبها. عندك الهايلاندر ذاك تويوتا اسمه هايلاندر هو اللي اكبر من الرافور. ايه 4Runner. لا لا هاك هاي لواء في هايلاندر صغير. في ثلاث مراتب. ثلاث مرات. هاي هايلاندر. اي تفرق التصنيع. هايلاند. هايلاندر أو هايلاندر. سكويا ترى بعد جامد. حلو صح كبير. حق سواقين. امس في المحطة احنا راجعين، احنا جايين المحطة اللي عبينا فيها بنزين، جاء واحد معه سكويا رافعه حاطه جنطه سودا، اول مرة اشوف سكويا كذا. طالع شكله صراحة والله طالع شكله حلو، هي ماكينته قوية. كسرناها يا رجال، صار ما اسمع صوت مطرق يعني. انا يا حمد يقول شوف اسمع هذا الوقت انا كنت مغمى علي. قلت عبد الله الحين بيطلع بيقول عمارة قاعد يبنون. لا ومغمى علي ما حسيت. زين اشوف كيف عرفت الحركة يعني تنفتح كيف؟ كسرنا عندنا من هناك ضربها مشاري. ضربت راسه. ومن بعدها شوي ضربتني انا، ضربتني بالليل وضربتني مرة ثانية. صادق. ثم شوي ضربت ابو عمر. يا حبيبي. وتضربه مرة ثانية. فهد شو يقول سوي اعلان مدفوع، قلت سويت اعلان مدفوع. لا، اعلن عن قناتك وكذا، خلي الناس يشوفون. اعلان قصدك اليوتيوب نفسه. إيه. يا ابراهيم قصده ادفع لي وبسوي اعلان. لا ما ابي يدفع. هو قناة ترى عنده قناة هو بعد. لا، ما إيه. عنده قناة. تو يقول لعيالك عندي قناة ضيفوني ومدري ايش. الحين جحد. يمكن موجهة للصار. قديم قديم. شكله. حاطين الاصغار. تحدي الاندومي ومدري ايش. فيديو فون يا ابني. كم كملنا؟ 5 سنوات؟ لا اله الا الله. كيف الترتيبات ابراهيم؟ والله انه فخمة. شيء والله. ما شاء الله صديات. دق دق، خل اشوف وجهك بعد الطعم. الله. الكذاب قبل لا يذوق. ذقته قبل شوي. العافية العافية. تحدي الاسهم ابو تركي، في اسهم هنا احسن تحدي الاندومي حقك. شلون ذا ابو تركي نسيت؟ هنا فوق. اي صح، الحمد لله. هذا هنا ها؟ اذا انت بتحطه من هنا. ايه. تودي من هنا. وين العود حقه؟ الظاهر انه لصق العود هنا. هنا. كذا يعني يمكن شكله كذا، تصدق الا زي اوه ذكرت روبن هود يا لبيه. هذا لعيونكم يا متابعين، like subscribe عشان وشو؟ اي اسلم، لا راح هناك. ما دخل تمسكه من هنا. صح. خلاص في قاعدة. بس انا بمطه، يعني شلون هذا يروح؟ شلون يطلقه؟ هذا هو اللي بيطلق اللي ورا. بس. والله ما ادري. امسك كذا. امسك، جرب جرب. امسك هذا بالقاعدة. جرب جرب انت جرب. هذا بدال الاصبع. ايوه عطنا واحدة. سلم، جبتها من تحت صح؟ جنب على اليمين. يو. انت حطيتها هنا ورا؟ نزل يدك انت. ما تمسك انت العود، انزل تحت. اي من جد عشان ما هو هذا اللي حاط لك. ايه من جد عشان ما يضرب باصابعي ذا الريش. هذا هنا. كذا، ها؟ اسحب السويم نفسه. ايه صح، لا ايه صح، اسحب من هنا اللي ذكرت صح، من هنا كذا ظاهر. ايوه والله مشكلة، اصبر كذا ماشي. ابو سليمان فاضي؟ ابيك بس الله يعافيك، بس ذا تذكرني كيف؟ اذكر هذه كذا، بس هذه ما اذكر انها كانت على الخيط ذا، عاد ما ادري. ليكو. هذه ما لها. اي زاد، وانا اقول شلون ثبتها تو. كلهم طاروا. تو هذه طلقنا واحدة بس، هذه الثنتين ذي وذي. كلهم ما لهم راس من ورا. ايه كلها اخذناها كذا. حاولت اثبتها بس ماشي. هذه ما لها راس من هنا. خليها ماسكه في ذي. ايه لها قاعدة، ايه الذهبية. هذه المفروض هنا في لها سنة تدخل هنا. ايه زاد. عرفت، بس دام انه ما في خلها على ذي. الله عليك حلو. عرفت، فخلها هنا وامسكها كذا. ايه نفس ما سويت تو. إيه. ايه ممتاز. حتى ايش لا جاي يدفه يكون ثابت. إيه. ما يروح يمين. ما ايه يكون مثبت عليه. شوف كذا ها؟ إيه. ايه. يا عيال ليش راقين فوق هنا بعيد؟ واذا جيت تفلتها عرفت تساحب على ورا، اسحب. ايه عشان تنطلق. إيه. زي كذا؟ الله عليك. إيه. سم. ضغطي والله من زمان ما ضربت. لا انتبه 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 لا تطيح. هذه هنا في سنة بس مو موجودة، ولا هي في سنة يدخل فيها الحبل. افلام فيها تصدق؟ شو اسوي هنا؟ امسك عليه. ايه على لا خلها في هذه. هذه من هنا. بس اهم شيء ذي شوف كذا عشان ايه. ابعد طلال. انتبه انتبه انتبه، خليني اجي وراك دقيقة. خذ هذا. خذ جرب. سم. ترى اخر مرة تذكر ايام المخيم؟ مخيم. اخر مرة لعبت فيها طلال ونايف ما شاء الله عليهم بالبيت في كم يوم. كفو والله. كفو اللي تحت يمين صح؟ نايف. فوق. نايف شلون تنزل؟ يلا انزل اشوف. انت ترى هنا في مغارة انت. مو بكذا ها؟ تعال تعال من هنا، روح روح كذا، روح كذا، روح كذا. روح من هناك شوي. لا لا يمين يمين يمين، الجهة الثانية. هناك ازين. اي من جد يمين احسن. ايه والله هناك شوف شلون بيطيح على هذا. لا تسوي زي كذا زين. اي والله لو اي غلطه يتقلب. لعبت انت؟ ايه. لا عم شارب يلعب اصبر. لا لعبت لعبت. الطقه. طيب ضيعتوه. ما في كلهم ما فيهم. خلاص طيب إيه، كلهم ما امسكها على هذا. على هذا؟ انا متعود على هذاك. طيب يلا. سلام. لا لا استعجل لا استعجل. تشطر. بتشوفون كيف جنب حقي. حلوة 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 ما شاء الله عليك. قال الشيخ بارك صح النوم. صباح النور سرور. حيا. هلا والله اخبارك؟ طيب. والله لعبنا في اثنين حق امك. ابد على بالعافية. والله يا هو شيء ما شاء الله. جامد ما شاء الله. خلاص حطيت. وين اللي اليوم يسجل ومشغلنا؟ ما اعرف. جب جب. لا تعال كان تشخص عليه في البيت كل يوم. جب. ورنا. من اللي دوره؟ في احد بيجي؟ ما تعرف تلعب؟ وش راح؟ واحد يكبس في النور. تعال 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 علما، تعال علما. ما يوم جمعة الكل يجي. يعرف. والله ايه توزعون. والله مكان من اجمل الاماكن صراحة. هذا ثبت كذا صح؟ ابراهيم هلا. جيت. اشغلتوني ايش يوم جيت هذا ترى قالبها. احسن لي كذا. هذه دقيقة. يلا ها هذه يوتيوب ها. اصبر. حلو شفت الفن. هذا من منظورك ترى التصوير من الحين. منظورك انت. مو بسبه ترى هي. ايه هو تقريبا. انت تسحب يمين ولا يسار؟ انت ولا ترجع على اذنك. سقاطي سقاطي. شفت من اول لمسه. يمكن الحلم صح. حسابي مقاط شلون؟ طيب وطماط. ما يحتاج طماط. في عندك بعد؟ حلوم. ترى البقالة وين؟ اتشرف اللين عشان المويه. حلوم فلفل اخضر تبي؟ الكبدة. كبده هذا. والبهارات حقت الكبدة وكذا وينها؟ بجيب في فلفل اخضر؟ اي والله يا سلام شيل. ما تبي انت للعشاء؟ لا يعني ما أخذ البصل كذا. عادي اذا بتحطه كله فيه واحد ثاني كبير. تعال ابو عمر قرب. وين الطاولات هذه تقول هذا اكبر من دوار السعادة، دوار السعادة اكبر. صح. لا والله هذا لا هذا في حدود. لعبوا عليك لعبوا عليه. هذا اكبر، هذاك قطر صغير احجبه. قطر صغير صدقني. مو بلازم يكون دوار، اهم شيء في الدور. دوار سعادة. مربع السعادة. اعطونا مقلة سعادة. توقيت والله مقيتها ابو فهد. وين اللي تسوي ذا؟ ما إلى الارض. بدا يتعلم. ما هذه اللي ما فيها لا. الحين يقول لك مضبطه اللي احترقت نص واستوت نص. كمل معي انا. اما شوف الحين كذا. حط شيء تحت. الصاج الحين. لا صاج اوكي. حط شيء هنا. جوال يلا. ايش كبره؟ جوال؟ وين الكاسات ابو تركي؟ في جديد؟ الكاسات هذه؟ لا. خلاص ولا؟ ايه ما الا اضبط. ما صار. حلو الصاجة ها؟ ايه ما اول مرة اشوفها تدري؟ لا ترى فيها فرن هنا. بيتزا صح؟ لا عليك. ايه بيتزا. دائما اشوف الصاجات ذي اللي تجي ما لها حوايف عرفت؟ بعض الاحيان ينكب باكلك يطيح البصل. بالعكس كذا احلى. جاك معاون دوار السعادة وصل. عشان كذا انتظره. خلاص ما اكلنا شيء من امس. ولا مندي ولا شيء ها؟ لا الله يعطيه العافية ساعدنا. اي من امس ما كنا مندي اليوم، مع انه باقي. ذلك خاطر حافظه من امس. لا عليهم بالعافية اللي بياكلونه. هندسة. ايوه لحق. بتدخل زيادة. اقلب هذا. نبدا بالبيض، الكبده تطول. حطها اللي هو الحلوم مثلا. تبدا تاخذها كل 7 دقائق ترى. اذا نارك قوية وزينه ما تطول. فحط حلومي مثلا. لا حلوم ما اخذ شيء، بس كذا تقمير. ايه هو اللي ياخذ وقت. خذ الزيت حمد. ها؟ ازيد لك النار. ايه مع البيض. يعني نشب عليه من الحين. ايه خلاص. هذه كانت جدك يا رجال. يمكن لازم بعد جديد. خلصت فتحت الملح. لا عطنا شو اسمه الولاعه ولا كبريت. كبريت. 15. اربط دجاج. النقص ولا الزود هنا؟ بالله حط لي هنا ملح. العافية يا ابو فهد. بالله عليك. اول مرة اشوف حلوم. واجد طيب. انا شفتك تحط شيء ثاني حلوم اول مرة. كله ملاك. سالفة. بطلات. هلا والله. في النور. هذه هربت. خذها. لا احنا مع ربعه اعتقد. يا نموت سوا يا نعيش سوا. طيب خذ تعال نسالف. فيها ملح. والله؟ صدق ابو عمر. وانا ابو عمر الثاني. قليلة ملح. لا ينفع الغطاء. ايوه روح زيادة عاد. القطع ها؟ يلا وين العسل؟ اللي فاهم يوير ماي. فيك هذا مو بالعكس. لا ازين احلى شيء احلى شيء ما عليك روح. كاكه. هنا النار قوية الجهة اللي عند زياد. خذ يا محمد. في ثاني؟ في gloves عند مجيد عند زياد. اي وراي. اليسار زي الجوسي كذا. يلا بسم الله. وش اللي طاح؟ طاع الكبده. نحط بيض ثاني يعني؟ ايه خلينا بنولع هذا الحين. ما راح تخلطونه؟ ترى الظاهر ضوءك طافية. ايه طبعا شكله خلص هذا. طيب في ثاني هنا. حطه. ها؟ مش طايح حبه. لا الملح. لا نصلح قهوة حنا. كلني حطيت على يدك. عليك. عجبت علي. جربني. اسلم قول لي. حطه هنا. اصحونك على خلاص ها؟ عطنا نفس وزنية الملح تكفى ها؟ يدك نظيفة؟ نفس وزنية اللي قبل شوي. لأني ما أبي حركة بخليه كذا. امسكها من هنا كذا. شو يكفي؟ خلاص. أنا شو يكفي؟ جاء على كل الجهات. خله كذا بيض الحين مقلي. اخذ بعد اقل بيض لكم. عشان كذا قلت إن شاء الله ضبطوا السفرة والنواشف والدنيا. ناسي ما انتبهت. جرب. عرفتها؟ لا عشان مغطاة. طيب تعال نفطر بعدين. بس الكلام يلا شوف. حلومي صاحب واحد صح؟ ايه اللي يبي. ما شاء الله. ممكن نقسم هذه على هنا. إيه. بس بخرج دقيقة. الخشب. بيدك خبز خبز. بيدك. يدك المبارك. لقيتها اوريدي طابختها. وين شباب؟ ما انت بتحط هذه. ايه بنقل هذا الملعقة. هذا هو قاعد يوزع. هنا لا. بيجيبني. حطون بهذا. طيب يا عيال. خلاص الحين بنحط عندكم واحد، هذا نصها. اقصد عشان يصير 4 بدل 2. يلا نايف. نايف تعال هنا. هنا. يلا اجل تعال هنا يمديك تدخل ابو عمر ما جلس. تعال خله اجلس اجلس تعال تعال اجلس. ما جلس. تعال عند نايف هنا ابو عمر هنا تعال هنا ابو عمر. لا تعال. اجلس انت وبجلس. والله ما اجلس انت. حط هنا نص وهنا. عندنا بين هنا وهنا. لا يفوتكم الحلوم يا عيال. والله شيء ما شاء الله. العام يوم طلعنا كان الحلوم اللي معنا اصلا الشركة مو بزينه، في طعم غريب. فما هذه اي شركة؟ ابو حنان. بنده. ها؟ بنده. اسمها بنده؟ مشعل. حقت بنده؟ ها؟ ايه خلاص. خبز بابو خباز وانا اقول جام زين يا مدلعينا والله. ابو حنان الله يعطيه العافية. قضبوه على طول. وانت مسويها وتاكله. مطرود منهم واحد طبعا، هم نصراويين. ما تاكل بالله عليك. شايل همها. عجز ينام. فرصة قدامك فرصة. جبت انت المعلومة الوحيدة اللي غلط. ايه انا عشان ابعد الشب. تقاري قبل امس قال جيت دبرني. خلاص. انا اجيب خبز. خبز ابو خباز.